صراحة هكا كيهضروا لك بصح داك العروبية هما هكا كيهضروا بالرجولة، تقولي تريحيها فينا من عيجات. ولكن هاد مول الشفنجة الدراري ال concept ديالو هو كياكل في الصواب، كيجرب ماكله ناري. صراحة كنتفرج فينا في مول الشفنجة ناضي اخويا. روما فهمتي، هاد هركاوي هادو فهمتيني، ما متقفين سبحان الله العظيم. الهركاوي هادو ما هضرتهم الناس. صراحة الدراري ما بلانش واحد مدغدغ ليه وجهه بكسيد وكتضحك عليه. صراحة اللعيبة ديال الملك ما بلانش لا الدراري، عندك تكون شي عبيد دوك العباده العبيد صاحبي، كنا متعايش المالكي لا ولا متعايش الصابر، ما تكونش عبادي. حنا كندويو دابا logique، حنا كنرفسو بيه ولكن كندويو logique. تيهضروا على الدين، على الحياه، على الموت، شي واحد ميت الله يرحمه، الماكلة وهاد اللعيبات هادو فهمتيني. ما فهمتش اخويا، نغلبو ما يغلبني، ما فهمتش اخويا. تيهضروا على الصحة، والصحة هي اكبر دليل على انه ما تدومش. ما شاء الله يا خويا، والله الا ما شاء الله. انا ناعس من فوق عيني وفي كوما، بنادم تيدوي ليا تيخبي ليا. لا انت لا. ولا مشيت جبدني. لا لي مصيب. لا مشيت جبدني، والله ما نجبدهم. وانا شحال من واحد جبدني لا عليا في يدي. مول الشفنجه ما عرفتش مالو صاحبي، خو مول الشفنجه بقى في ال concept ديالك ماكله هكذا، مابقاش تدخل في هاد النقاشات. انت راجل كبير اصاحبي بعقلك والمحتوى ديالك اخويا عائلي، ما تدخلش في هاد الشبوقات اخويا مول الشفنجه. وتحياتي لك حيت انا كنحترمك. مول الشفنجه الدراري المحتوى ديالو هربان، هو اللي العيش حر هكذا. شوف انا الوحيد. لا ولكن هذيك سيده من الدغديغه. هذيك كيبان لي مدغدغه. الحرام مساكن الدراري، هادشي والله ما فيه الضحك بالرجوله. شوف هاد اللعيبة هادي حشومه بالرجوله اخويا المالكي، راه حشومه. شي بنادم اللي حاقد هاد الدراري voilà. ولكن شوف انا وعدتك، اقسم بالله الا باقي عطرى لك شي حاجة الله، شوف اللي راه كاين الدراري الكارما، راه كتضحك على شي واحد تشقى عليك شي حاجة تقول منه بالرجوله. تعجب يتبلى والله العظيم. عقل عليها هي دابا، شي كيما تضحك عليا دابا وتتجيب ماشي مشكل، تتبي تضحك وتضحك عليك واحد اخر، مشيتي عند هذا جبتي هذا، مشيتي عند هادو. ويا خويا وعلى حقد، وعلى حقد، وبنادم قلبو عامر بالغل اخويا، وعلى حقود، وتيعايرني بالحقود. هو الحقود المؤسس اصاحبي العرب. بالرجل المالكي فرجه في هاد اللعيبة بدا كيضحك عليه وكذا. كاين المالكي هذا هو ال concept ديالو اخويا احمد الصابر من الاول. المالكي كيطلع على كان تيطلع عليه شي حوايج اللي اصلا ما خاص ندوي فيهم، راه تما فين خاصو يدير عقلو. راه كان تيطلع على المهم بلا ما نقولوا الدراري دوك الحوايج باش من فهمتي ما نجبدوش ليه الصداع وصافي. زايد المالكي هو ال concept ديالو كان كيتفرج في ايام الانستغرام كيعقل على حتى واحد. هو قال لك دخل بحال ال caractère الانترنت، يعني كيفيزي في كلشي، كلشي غيطلع عليه واخا تكون ميت يطلع عليك فهمتي، غير caractère صانع. اما في الواقع راه يقدر يكون ولد الناس. الله يجيب لي الشفاء، ما ضحكنا عليها اخويا. والله الله يجيب لي الشفاء، تنتسناك الدعاء معايا، راه حدايا والديا تيدعاو معايا، يجيب لي. هذه هي ال plan دابا ملي كتكون streamer ولا بحال دابا المالك كيدخل فلوس، يقدر دابا يجيب اي واحد ويدير الواحد يقول ليه يقول شي حاجة يقول حش المالكي فهمتيني، ال views وكذا ويعطي فهمتي، غيدور اللي كيدور معاك فما كتشوفو جايب على القادوس فهمتي، فهمتي ال plan الدراري. الشيف كنت سنيت الدعاء من عندكم هذا معلم، كون دابا راه مدفونة تيقراو عليا الفاتحة وتياكلوا عليا كسكسو. تجيني شي فيديو تجي تاكل كسكسو، الله اخو الله يسهل عليكم. سير سير اخويا الله يعطيكم ما تاكلوا.